السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 100% غادي تكونوا عرفتوا هاد البياسة ديالاش. هادي ولا هذا هو البارشوك ديال الطوموبيل. اليوم حيدنا البارشوك باش كيتحيد. كاينين هنايا جوج ديال الكروات ولا جوج ديال ليفيس بدوك العيبات ديالهم هنايا. واحد كاين هنايا في الوسط، جوج كاينين هنايا، وكاين واحد شاد هنا في هاد الجنب. هذا خرج الدنيا هانيه. وكاين واحد هنايا هذا تهرس لداخل، خاصنا نحيدو حتى هو من بعد. المهم علاش حيدت بارشوك وحيدت البولات وحيدت داكشي كامل؟ حلينا باش نطلعوا على هاد العجب هذا. فاش لقيت هاد البلاصه هادي لقيتها عامره بالتراب، عرفتي، بزاف التراب، الغيث مجموع فيها ديال الغياسه، مجموع تماك التراب وكيبقى فازق، وهو اللي كيبقى كياكل هنا في هاد الحديد هذا. ديري لي شي حاجه من تحت منه، ولا دايروا لي شي حديده من تحت سوداوها من قبل، ولا الله اعلم. خصني تنحيد الرويضه عاد نشوف المشكل ديال دا من تحت. كيبان ليا بحال مسودين من تحت منه، ما كيبانش. هذا هو كيبان ليا راه كان مصدي وسوداو من تحت منه شي حديده، الله اعلم. يعني فايتين بريكونين فيه، لان هنايا كاينين شي ضربات ديال الصدور كيبانوا ليا تماك. هاد البلاصه هذه اللي كانت مخبيه، اللي كانوش داروا فيها والو. المهم هادشي تا غادي نحلو هاد الليل ضروه، وعاد غادي نطلعو ان شاء الله من تحت منه شنو كاين. غنحيدو هاد الفار، نحيدو هاد الليل، نحيدو السينيال، نحيدو البارشوك، وعاد غادي نشوفو شنو كاين. راه ما بقى لا حديد لا والو، راه ولا داير بحال الباسطه كيتفرتت. شتيه؟ مازال خصني نشوف دابا من هنا من التحت واش دايرين لها شي حديده ولا مرقعينها ولا شنو هو هذا، وغنشوفوا الحل كيفاش. راه باقي عندي واحد الطرف ديال الحديد غادي نقدر نخدم به. فمني غادي نبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم الخدمه، غادي نكمل الفيديو.
الوغ الاخوان، راكم شفتوا من مورا ما نقينا داكشي حكيناه، وعريت على الحديد اللي مازال مزيان ما مصديش وهذاك الشيء فين غادي نقدر نعاود نضرب الصدور جديد. فدابا غادي نجيب هذاك البرودوي اللي كيحبس الصدأ، وغادي نضرب بعدا نشبعو مزيان ندخلو مزيان لداخل، وهذا باش البلايص اللي فيهم البورة يجي يحيدو. وهذا مكان، وغادي نخليه يخدم واحد شي شويه ونكملو من بعد. اوكي، كنجيبو البرودوي ديالنا ايبوكسي برونوكس. ايبوكسي برونوكس هو محبوب الجماهير، بحال اللي كندير لهم اشهار دابا، هما ما عاطيني حتى ريال. المهم سنكمل على بركة الله. واحد البانسو حطيتو قبيله فشي بلاصه هنايا، خصني نلقاه بسرعه بسرعه بسرعه. اين انت؟ والله ما عرفت فين درت واحد الشيته صغيره. واحد الشيته صغيره ما عرفت فين هي. ها هي لقيتها. بولا طفات، نقول انا علاش قضيه الظلمات.